مرحبا مرحبا، عايشة لاباس. لاباس. باش تلموا معنا شوية باش نلموا معكم الشيشة. السلامة. صحيح عسلامة. شنو حويت؟ لاباس. عايشك عسلامة. شنو حويت؟ يا لا عملت صغار كثير. بارك الله عليك، كمل عليك. I love you. I like you. I am for you. You are for me. Anywhere, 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 anywhere. يا ولدي اش قاعد تعمل؟ دنيا دنيا هاني قاعد نحضر في روحي. محاسة وانت قاعد تغني وتمشط في شعرك بالشعرة كيفاش يا ولدي؟ ما عادش وقت الكاميرا تستنى راهي. قولك هكا صباح ولا؟ يا اخي ماشي العرس انت توا يا ولدي، هيا في كي باش تطلع في كاميرا باش تعرق في سنية وحوايجك باش تتمسخ. هاني خارج. هاني خلاص من يدك وهيا يا ولدي اخرج. قدك الشباعة يا عليا، قدك الشباعة. هاني خارج هاني خارج. بالانجليز زاده، احنا بالعربي ما سلمناش حتى بالانجليز. ابي ابي ابي. كان الشامبري ما تهزش حاجة رزينه. هيا يا ولدي تتحرك شوية، اش بتمشي هكا بالفرنسي؟ هز معي البان. هز. هات الشيش، هات الشيش، هاي الشيش. شنو باش تقعد شاد انا هكا نهار كامل يعجبكش زاد؟ اسكت اسكت، خلينا نهزوا طرف الحمص ننفخوه للمقرونه. فاش تنشخ فاش قامتي ترك الوحدات بلاستيك. ليه ليه الحمص هذايا باش يقعد للمقرونه؟ انت هما هزوا شيء هذوما. اصحابتي يا ولدي حاجتي بها. هات اصحابتي. يا ولدي ما تفكرش كان الصحابة مش هي الصحابة شبيها مش حاجة. فكرت كان الصحابة من فكرت الصحابة هذيك على خاطر ترتبها. بشوية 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 بشوية، رجال ناقفوا غاديك نهبطوا ثقيل ونسات نظموا رواحكم لهنا هكا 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 داخلين. حسك من وقتاش انت تتكلم وتصيح وتسردك؟ حتى هي ما ترتاحش بالكل مسكينه. هما الصالونات هذم ياكلوا على روسهم بالله العظيم ما يرتاحوش. خليه يرتاح من الخليعة شوية، يرتاح من الخليعة ومن بعد نقول له ندور له على التبديل والتغيير. اسكت برك. حطوا حطوا على ريحه، حطوا اني وين. هات مفتاح. ما تلاش بيا، ما تلاش بيا خويا. كريم يقول في الكاميون يا ولدي. ما يحبش يطلع قال الظهر يوجع. هاي وين المفتاح؟ ما عادش وقت. اطلع اطلع، قال لي المفتاح. هاي وين المفتاح؟ ما طلعش ما طلعش. تطلع ما طلعش. في الكاميون يا ولدي. نحي الكاميرات من على عينك. دوكم عجالة المقابلة طلعوا معاكم. ما طلعش ما طلعش. نلم في زوز ديار، يعني لميت حوايجي في داري باش نلم لهنا. اجي لهنا اطلع توا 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 توا، كلمة واحدة ما تخلخلنيش. شبيك بابا؟ مش عليك، هيا اطلع. خليك خليك واطلع، واصل واصل. بسم الله كلامي. يا وليدي كليتها. بسم الله على ولدي شمال. انصاف. ايش هات اسطلوا المشرفة عايش بنتي. ايش هذا من الفزاز؟ شنو؟ هات اسطلوا المشرفة وش اللي من الفزاز؟ مطلوب انا في القزاز. ربي انصاف اخدم ربي احسن. هيا هيا. هاي خويا فيسع بربي فيسع فيسع. باش نمشيو للسلام. مرحبا ما نسيتش. باش تطلع معاك ماماتي. اي ما نسيتش. مضربة صغيرة. لا مضربة ما نتفاهموش. تي مضربة صغيرة تي. لا لا مضربة تو برك خويا برك تو من بعد فيهم برك مضربة ما نساعدش. عايش. هاك الجيجي تاع مكسرة، شكون كسر لي جيجتي؟ وانا ما ريتهاش. شنو ما ريتهاش؟ يا اخي نعس على كلام هذا. يا اخي نعس على الشيشة على السيسه نتاعك. اللي كسر لي جيجتي خلص حقها تو. ما يهمنيش. هكا هكا واسع هكا واسع خاطر مش اول مرة يكسرها واسع. ماهوش اول مرة، ماهيش اول مرة. كسر الدبوزه وكسر الشيشة. هاي زيد كسر الملايين 25 دينار. قلت لك 25 دينار. حتى جيران تتفرج. تتفرج ولا ما شنو اللي يهمنيش؟ تصور فيه؟ انت برسمك شنو اللي تصور فيه؟ هذا شيء يتصور، هذا شيء يتعدى. اي جيران تتفرج هكاك مش شبابك. انا ما يهمنيش. يعمل شفت بوك شو يعمل. برا اتلف انت من قدامي، وانت فين نركر المشاكل؟ برا من 25 قدامي. دينار ما نخرج كلمة تعطوني 25 ما دينار. عندناش فلوس. ادخل انت، ادخل يا خيتي من الشباك، الغلبة اللي عاملين على شيشة نتفرجوا زاده. اي انت اي يزم التصوير فيه البركة اليوم. امي. نعم. اجت لمعة الدربالي في الكهرباء. لا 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 لا، ماني بسوق تاكسي، ما نفهمش انا راجلك. لا لا، ايش عنده باش يعمل لا لا لا، خليني. ايجا غادي في الكهرباء ارتاح لك وابرد لك. لا والله متسير متسير. وكم شريه هناك بيقتلني، تحب تقتلني يا وليدي؟ شنو هذا؟ يا ودي هزها الريح هذه، ولا هزها الريح، الكهرباء تجري هزها الريح. انت تطلع من فوق، شنو كلكم تتكلموا يا اخي؟ لا لا، ما نقبلش ما نقبلش. خلينا نجرب. لا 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 لا. هز لك الريح يا ودي، ولا هز لك الريح. تقتلني تقتلني، برا مشي يز عليا غادي. ايجا يا ولدي. هاك مانيش. ايجا هنا، ايجا. علاش البيت عليه هكاك مزربه نظيفة باش تغسل نعاود نغسل انا. ان شاء الله خليها مبروك. ما تبطاوش علينا. ايوا سامحنا في تعبك اليوم، نهار كامل وانت شاقيه معانا. تفضل. تبدا فرحانين انتم هذيك الفرحة. بدلك. ما عندك شيء، حطيت دبشك كله. اي دبشك كله. ما هي. نعم. مازلنا. يا كريم. داخل نتاع بوك. هبط الحسيره ها. هز الحسيره، هز هز كل شيء نصاب لهنا. نحي واصل، نحي واصل، باش تهز هذيك باش تفتح. لا لا ما تهز شيء، ما تهزش وحدك رجال. هاو فاروق. هز هز انت. بعدوا بعدوا، ابعد ابعد. يا ربي. هز. هز هز. كالدنيا نهار كامل انت تاكل كالدنيا. كان ناخذوا احنا البيت هذايا. بيشرح. فرش ببلاصتين. باردة باردة هذه تهبل. ومروحه. مروحة. وخلينا وخليه هو غادي في البيت الاخرى. خير خير. لا لا لا، انا وياك ناخذ البيت هذايا. كيفاش باش نعمل؟ انا وياك في البيت النوم غادي. غاديك انا وياك في غادي. وهنا اش فما؟ هنا فما زوز فروشات هكا. معناتها البنات هنا، والبيت الاخرى بيت القعاد، بيت القعاد كبير هذيك فيها رجال. ترماو يجي رجال مش ترماو يجيو، مش باش نعملنا باش نحطوا احنا ناخذوا البيوت. باهيه كي الصاله. ما هي؟ اي شيء. كنت نوصي في نصاف على حقوق اللفاح، قلت لها يمشونا بالقزه. تمشي تحفظها من تو. شوف شو عملت انا ماماتك تو. قلت لها نمشي انا وياها نباتوا في البيت هذيك. وهذه للبنات، وبيت القعاد البرا فيها بوك، فيها فاروق، فيها واصل. لا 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 مش هكاك، ما تقدرش تخمم الساعة. القاعدة اللي باش نمشيو بيها الساعة هذيك بيت النساء وبيت الرجال، مش معقول. كيفاش؟ وصالة. هي تو نقسم. استنى استنى نجيك الحديث، انظر فكرتي انا كيفاه. بيت النوم يرقد فيها بابا وواصل مع بعضهم، والبيت هذيا ترقد فيها انت وانت، وترقد معكم انصاف حتى لين انا ناخذ ال congé. فاروق في بيت القعاد الكبيرة، وانا كي ناخذ ال congé انا وكريم تتقلب بالنص. هذوكم يقعدوا ديما غاديكا، واصل وبابا ديما مع بعض، ديما مع بعض، ما عادش لا مبدل لا مغاير. واحنا نقعدوا ديما انا لهنا نولي نبات معاكم، نبات معاك انت وانت، نحطوا هكا ثلاثة من الناس متفاهمين قاعدين ما ياتينا شيء. وفاروق بطبيعته غادي نكملوا له انصاف تمشي ترقد بحذاه، وكريم ثلاثة مع بعضهم. هذيك هي احسن فكرة. هذيك كي يجينا حد شيء اخر عاد هذاك تقلب البرنامج. مالا كل مرة لا تولي ديما نمشيو بك الكلام هذاك، بيت النساء وبيت الرجال، وفاروق ديما معاه انصاف ومع كريم. انا توا انصاف مش موافقة على فاروق، تعرفش عليه؟ على الشخير يبات يشخر للصباح، شنو علاش؟ يا بنتي انصاف هي مشكلة انصاف، ما كملت القضية ولعبت على الدار ومسحت الدنيا الكل، ما نعرفهاش انا 100 جرام القلوب وهي ماشية جاية على الشط، وقتها باش تدخل لك هذيك؟ شوفوا ما يفوقكش من 2:30 ماضي 3 نتاع الصباح باش تدخل من غاديك. لا لا مش مشكل. وكانكم على كريم هدرتو سهلة. كيف؟ ميما ماك طيب انت التاي نتاعك. نطيب تاي الاحمر. ايوا هذاك معاه مغيرفتين تيرالين وشيشه سكر ما في شوية، انت ما تعملوا احمر زيدوا عليه العطرشيه. باهي يقرعوا يتنحي لك التقهيمه نتاع الماكلة والمقرونه في الليل. ايوا يتكشي هو والله العظيم تو تشوف النوم كيفاش يجي. رجولية هاو الصيف، عز الصيف، عز الصيف. سخونة سخونة ولا هذا شنو؟ هذا بيش هذا لا لا اعطينا بالله. موجود اعطينا يزو حتى الناس تنصحهم. ولا اثنين تاع واحدة. ما يصيرش. وصار نعم عايشة. ايوه جماعة كاين نعملوا شيش على الواحد. نعملوا شيشتنا خلي طريقة فاروق واصل مع نساء. فاروق نعمل شيشة، هذه الشيشة هايلة. هذه الشيشة هاي. وين هو؟ على اليمين. فاروق. اقعد مع نساء، نمشي انا وسي بالي نعملوا شيشة. هاكم انتم. نمشي معانا تاع رجال. اقعدوا مع نساء. شيشة واحنا باش نمشيو. احنا مع بعضنا مش كل نساء في بقعة. لا لا ما يصيرش ما يصيرش. اقعدوا اعملوا دورة انتم. لا تديروا زكاة كل حد دينار. شو نطلبوا في الرزق؟ عملنا لنا شيشة شتير وجور. حبوا شيشة كويس تاي، وانت شتاخذ؟ حتى انا عندك تاي احمر. تاي احمر واخضر وشوكولاته وحليب واللي تحب انت يا خويا. اعطيني يا خويا انا تاي احمر. تاي احمر. وانت؟ كيس اخر. ناخذ دبوس ماء ولا واعطينا دبوس ماء. لا دبوس ماء وكاس ياخذ وكابوسان صار مجور هذا البيت. تاي احمر. عملت حاجة انا. اي اسمع portable خبيه في مكتوبة. ماما جعت. لا شو خليته تحت يدك وتقولي توا جعت. برافو عملت باخت القراءة تقول لها شي. روحوا سخنوها وكلوها. مالك تعرف مالك انا ما نطيبش ولا واحد ما كلتي انا. والله لا مش بتاع. ما طفيهاش ما طفيهاش. سي دربالي تو كيفاش انتوما قاعدين هوني تشيشوا وخليتوا نساء وحدهم غادي ماشيين يحوسوا معناتها في الشارع؟ لكن القهوة هذه خاصة بالرجال ما يقعدوش فيها نساء. اي هذا مش سؤالي انا سؤالي معناتها كيفاش تخليهم يمشيوا فهمت وانتم تقعدوا تشيشوا؟ بصراحة معبي ياسر ومصادق خرجه ومصادق كذا. بصراحة قاعدة هكا تخرج كونفا ما تعرفش هذا يتبولد هذا يخسر منه هذا شو يعمل في العرك. عاد اخويا خليني لعين تغلى قلبي يوجع نقعد نعمل شيشتي ومن بعد بيتي ونروح على روحي. اي شكون توا على عينك ولا على عين الناس؟ توا الجماعة نتاعكم الكل توا هاكم مشينا لهم شفناهم ورجعنا. خواتكم معاهم رجال معاهم خوات وحنا خالطين عليه تعبنا حبينا نعملوا شيشة باش نتفردوا شوي ونكملوا معاهم السياحة كاملة، ماناش باش نخلوهم مع حد معنا. ايش تحس كي تعمل شيشة سي دربالي؟ والله نحس براحة كبيرة ياسر ياسر والله. اعصابي هفتت وارتحت شوية ونقول حيتفردني الشيشة. شنو حتى غيري عابدني صور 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 تنشيش مش عامل بدعة معناها. بكل صراحة حلق الواد باهي في الليل، حلق الواد باهي في الليل. انا يعجبني توا الوقت الحاضر، الوقت الحاضر بالذات نلقى روحي مرتاح ونلقى روحي عليه والنساء متهنين عليه، ما عندهم من يمشي يحوس هنا يعملوا دوره مش نقعد ديما عابدين. كلمة الاخرى جو هكا ديما لاباس. فعلا جو لاباس في لاباس وديما لاباس. خلصونا الشيشة. بالحق خلصوا على الواحد.